أقوى جهازين من سامسونج ومن أبل ينافسوا بعض، وخلونا نعرف أيهم أفضل لكم وأيهم أصلاً أقوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. مقارنة جديدة أساسها الأرقام ما بين أقوى جوالين حالياً موجودين بعد إصدار النوت 20 ألترا. فعندنا الآيفون من شركة أبل والإصدار اللي هو ال11 برو ماكس، وأيضاً عندكم آخر إصدار من النوت من شركة سامسونج النوت 20 ألترا. بسم الله نبدأ بالتصميم والبناء. الألترا يجي بفلسفة تصميم سامسونج اللي شفناها في عائلة الاس 20، ساندويتش زجاجي بشاشة بحواف مائلة وأطراف من البلاستيك، ثقب في منتصف الشاشة العلوي للكاميرا، وفي الخلف مستطيل الكاميرا موجود في الزاوية اليسرى العلوية. البرو ماكس يجي بتصميم الآيفون المعتاد في السنوات الأخيرة، ساندويتش زجاجي بحواف من الستينلس ستيل ونتوء أمامي لحساساته الأمامية، ونجد مربع الكاميرات الخلفية في الزاوية العلوية اليسرى. الكفة ترجح عند مين من ناحية التصميم؟ هي ذوق شخصي، وممكن يتفوق الآيفون في نقطة الستينلس ستيل، لكن تصميم النوت الجديد مع الشاشة الكبيرة جدا ممكن يلفت الانتباه أكثر ويعطي تجربة ممتعة. فالخيار لكم، ولكن هنا كل واحد فيهم يستاهل نقطة. الشاشة أحد أهم المزايا. نعرف أن شاشة الآيفون رايقة، ولكن لو تكلمنا على الإبداع الإضافي في كفاءات شاشة سامسونج والنوت، هنا حنتكلم عن شيء مختلف تماما. ولا ننسى يعني مين اللي قاعد يصنع شاشة الثانية، صح؟ انتقل للشاشة ونقول انه الالترا يجي بشاشة الدايناميك اموليد 2X بحجم 6.9 انش بحواف مائلة، وتشكل 91.7% من الواجهة الامامية، وهي بدقة 3880 في 1440 بكسل، كثافتها 496 بكسل في الإنش الواحد، مغطاة بطبقة من الجوريلا جلاس الإصدار السابع، وتدعم ال HDR 10 بلس، وأيضا ال Always On Display، وهي خاصية أن التنبيهات دائما شغالة حتى لو شاشة طافية إذا فعلتها، وبرضه تردد يصل إلى 120 هرتز من ناحية الشاشة، ف120 مرة الانتعاش أو الانعاش للشاشة في الثانية الواحدة، وبرضه 240 هرتز قدرة اللمس حقة الشاشة نفسها، فقدرات قوية. البرو ماكس يجي بشاشة السوبر ريتينا XDR OLED بحجم 6.5 إنش، فأصغر من الألترا، وبرضه هالشاشة تشكل 83.7% من الواجهة الأمامية، وبدقة 2688 في 1242، كثافتها 458 بكسل في الإنش الواحد، تدعم دوبي فيجن وال HDR 10 والألتراتون، وتردد يصل إلى 60 هرتز، أما تردد اللمس فيصل إلى 120 هرتز. فلاحظتوا أنه بالأرقام بالتأكيد شاشة الآيفون ممتازة، وهي فعليا من صناعة سامسونج، لكن معايير الألترا أقوى بكثير وخارقة، فبعض الأحيان بالذات في الهرتز تصل إلى ضعف قدرة الآيفون، فهنا الكفة ترجح عند الألترا والنقطة تروح للنوت 20 ألترا. كثير من الأسئلة تجيني على أي الأنظمة أأمن. الحين النظامين إذا استخدمتم فيهم المتاجر الرسمية وأيضا ما ضبطوا شيء على الأجهزة، آخر كم سنة يعتبر في تنافس جدا ممتاز ما بينهم بإعطائكم أفضل نظام آمن. بس خلونا نروح لهالاثنين هذول والتفاصيل ما بينهم. انتقل للنظام، والألترا يجي بنظام الأندرويد 10 وواجهة ال1 UI 2.5 من سامسونج، تعتبر أحد أجمل واجهات الأندرويد في الساحة بسبب مراعاتها لقابلية الاستخدام وسهولة الوصول للأوامر المختلفة. ما ننسى أن النوت بالذات يملك إضافات خاصة من سامسونج بسبب الشاشة الكبيرة والقلم اللي يعطي أبعاد مختلفة تماما في الاستخدام. الآيفون يجي بنظام iOS 13 اللي نقدر نقول الآن أنه أخيرا حل أغلب مشاكله، والنسخة القادمة 14 اللي بتتوفر في سبتمبر أكتوبر 2020 حسب التوقعات بتحمل إضافات كبيرة بتخلي النظام يصير حتى أقرب للأندرويد في شكله، وأيضا مزايا خصوصية عالية جدا. طيب الكفة ترجع عند مين؟ مهما مدحنا كل نظام، إذا أنتم مو متقبلين أحد الأنظمة فهذا حقكم 100%، فميلانكم للأندرويد أو لنظام الآيفون من حقكم، ولكن كل نظام فيه قدرات مرة ممتازة توازي الثاني. وبرضه نقول أنه التفضيل الشخصي هو الأمر الأساسي، فنقطة لكل واحد فيهم. اللي ينتقد ويتكلم على المعالج حق الإكسينوس 990 من حقه إذا كان الانتقاد مبني على الأرقام والواقع. وسبق وسويت لكم فيديو عن الاس 20 ألترا ما بين معالجينه اللي هو الإكسينوس والكوالكوم، وسويت فيديو تفصيلي بحط لكم رابطه هنا، ولكن ودي أعيد التجربة مع نفس النوت 20 ألترا.
خلي الإكسينوس ينافس الكوالكوم ونشوف بالأرقام بالفعل وش الفرق. صح؟ يبينا نسوي الموضوع هذا ويعتمد على رأيكم، ولكن الحين خلينا نتكلم بلغة الأرقام وهالمقارنة اللي ما بيننا وبين هالجهازين. المعالج، ننتقل للألترا ونقول إنه منطقتنا بيجي معالج الإكسينوس 990 منصة 7 نانومتر، هو معالج 8 الأنوية. أيضا نفس الألترا يجي بمعالج رسوميات المالي G77 عالميا. الايفون يجي بمعالج الاي 13 بايونيك برضه منصة 7 نانومتر وهو سداسي الأنوية، وأيضا يجي بمعالج رسوميات من أبل ب4 أنوية. الكفة ترجع عند مين؟ وفقا للتجربة واختبارات الأداء فمعالج أبل متفوق على مدى السنوات الماضية، وهنا لازم نقول إنه النظام مضبط من نفس الشركة اللي مسوية المعالج، فهذا الأمر اللي يخلي كفة الآيفون ترجح من ناحية المعالج. هذا ما يعني إن النوت قدراته بسيطة أبدا، فقدراته مرة قوية وعالية بالذات مع كفاءات التقنية الأخرى اللي في الجهاز موجودة. فللمستخدم العادي والمستخدم المتوسط المعالجين بيعطوا كفاءة خرافية، ولكن بلغة الأرقام والاختبار حق جيك بنش 5 كفة الآيفون هنا رجحت. تعودت على البصمة في الشاشة بشكل جدا كبير، ولكن أيضا ما أنكر أنه الأمان اللي موجود في الفيس آي دي برضه ممتاز، فخلونا نقارن ما بينهم بواقعية. انتقل لنقطة الدخول الآمن. الألترا يجي بأساليب الدخول المعتادة في الأندرويد، هي البصمة تحت الشاشة والرقم السري والنمط والتعرف على الوجه اللي ما أنصح فيه لعدم وجود مستشعرات أمامية، فهي كاميرا 10 ميجا بكسل أمامية وبس. الايفون يجي بطريقتين للدخول، هي يا الرقم السري يا الفيس آي دي اللي تعتبر واحدة من أأمن طرق الدخول على الجوالات، ولكن تعتبر قديمة كتقنية لأنه صار لها كثير من الأجيال. الكفة ترجع عند مين؟ كفاءة الفيس آي دي وفقا للاختبارات أمانها جدا عالي، لكن هذا مو معناه أنه هي الطريقة الأفضل من ناحية الدخول، ففي مستخدمين يفضلون البصمة، وهنا جت البصمة مدمجة في الشاشة للجيل الثاني، فهذا الأمر أيضا يعطينا كفاءة أعلى. بلغة الأرقام وتعدد أمور الأمان في الاستخدام نقدر نقول الكفة ترجح عند السامسونج في النوت 20 ألترا. كل واحد فيهم 3 كاميرات خلفية وكاميرا أمامية، بس أيهم أقوى؟ خلونا نقارن الكاميرات سوا. نجي للكاميرات وهذه هي اللي حتكون مرة قوية في نفس المنافسة. فالألترا يجي ب3 كاميرات خلفية 108 ميجا بكسل عريضة وعدستين 12 ميجا بكسل، واحدة مقربة وواحدة عريضة جدا، وأيضا موجود الليزر أوتو فوكس اللي تم تبنيه في هذه النسخة من سامسونج واللي عطى أداء مرة عالي. والكاميرا الأمامية هي 10 ميجا بكسل. أروح للبرو ماكس يجي ب3 عدسات خلفية كلهم 12 ميجا بكسل، عريضة جدا ومقربة، وفي الأمامية تجي عدسة 12 ميجا بكسل. في مقارنة التصوير بشكل عام كلهم ممتازين جدا، لكن أول شيء بتلاحظوه أن الآيفون ألوانه حقيقية أكثر، فإلى الحين معالجة الألوان في الصور الثابتة في الآيفون تتفوق، بينما الألترا بيعطيكم ألوان مشبعة، وهالأمر يرجع نقول لأسلوب كل شركة. الفرق الثاني بتلاحظوا أنه في تفاصيل أكثر في صور الألترا مقارنة بالآيفون، وأكيد هذا الأمر يرجع لعدد البكسلات الكبير في الكاميرا. طبعا يحسب للآيفون إظهار تفاصيل كثيرة من خلال ميزة الديب فيوجن مقابل عدد البكسلات الأقل. أيضا صور النوت فيها سحب إضاءة أكثر، والأمر هذا جيد طبعا، لكن ممكن ما يعجب اللي يفضلون إبراز الظلال والألوان العميقة، فيبيلكم تستخدموا النمط الاحترافي في التصوير. طبعا في نقطة الزوم الألترا يتفوق من ناحية أنه يقرب 5 مرات تقريب حقيقي مقارب مرتين في الآيفون، أما من ناحية التقريب الكامل فيصل إلى 50 مرة. صح الكواليتي والجودة تطيح شوي، ولكن في الأحوال الجيدة تعطي نتائج جدا رائقة على القدرة هذه في التقريب. في الفيديو الجهازين ممتازين طبعا، لكن النوت يصور 8K وأيضا يصور ال 8K بالأبعاد السينمائية. يمكن كثير من الناس ما يحتاجوا تصوير ال 8K، ولكن يظل هو قدرة موجودة في النوت، وهنا لازم نتكلم لغة الأرقام والخصائص. وأيضا في خاصية البرو فيديو اللي موجودة على النوت، واللي تمكن تسجيل الصوت من مخارج أخرى غير ميكروفون نفس الجوال، فيمديكم تستخدموا سماعات بلوتوث زي البادز لايف لتسجيل فيديو احترافي، وهذا الأمر بيفك أزمة مع الفلوجرز وبالذات اللي يصورون مدونات كثيرة. وأيضا يمديكم تستخدموا مصدر خارجي USB، واللي لسه قاعد أجربه وحتلاقوا له فيديوهات على القناة لاحقا بإذن الله. بشكل عام الكاميرات وصلت نضوج كبير في الجهازين، لكن خلونا أقول لكم إنه إضافات ممتازة موجودة في النوت 20. إضافات كثيرة زي البوكيه والتغبيش الخلفي صار أفضل من قبل. صحيح ممكن واضح شوي إنه تأثير برمجي، بس يظل إضافات ممتازة. فهنا لو وصلنا للكفة ترجع عند مين؟ زي ما نقول دائما الشركتين وصلوا لمرحلة نضوج خرافية، فإذا أنتم قررتوا واحد من هذول الجوالات
الجوالين يعرفون أن النتائج في التصوير خرافية، الصور الثابتة والفيديو، وأيضا المحترفين بيحصلوا على تجربة ممتدة، ولكن بلغة الأرقام والخصائص النوت هو اللي ترجح كفته. مع كل التقدير والاحترام للآيفون والقدرات حقته، فنقطة للنوت 20 ألترا. شيء محبط لي بشكل جدا كبير لما عرفت انه الشحن السريع بقوة ال 45 واط ما هي موجودة على النوت 20 ألترا، وفي شركات قاعدة تقدم شحن 120 واط. بس ارجع واقول انا في المقارنه ما بين هالجهازين اللي واحد فيهم اصلا لسه 16 واط وتوبغى حتى يطيح مني، فالفكره خلونا نقارن ما بين البطاريه وكفاءه الشحن بين هالجهازين. انتقل للبطاريه، يلا تشوفوا معي. الالترا بطاريته 4500 ملي امبير، يشحن سريع 25 واط كحد اقصى، ويشحن لاسلكي 15 واط، ويعطي ايضا شحن لاسلكي عكسي اللي من خلاله يمديكم تشحنوا السماعات اللي تقبل الشحن اللاسلكي. وهنا لازم أقول أنه الألترا ما يدعم شحن ال 45 واط اللي سبق وتم تقديمه في نفس ال S20 ألترا. هذا ما يعني أنه شيء مطلوب، ولكن بالفعل من ناحيتي تمنيت أنه يكون موجود، لأني سبق واستثمرت في منظومة ال S20 ألترا. الآيفون يجيب بطارية 3969 ملي أمبير تقريبا، يشحن قدرة القصوى 18 واط، ويشحن لاسلكيا 7.5 واط إلى آخر تحديث جاء، وما يدعم الشحن اللاسلكي العكسي. نيجي للنتيجة ونقول أنه كلهم ممتازين بشكل عام، ولكن قدرات الشحن الأسرع موجودة في النوت بالأرقام وبالكفاءة، فالنقطة تروح للنوت 20 ألترا. قبل ما أقارن ما بين الاتصال والتخزين، في أشياء تعتمد على المشغلين عندكم. يعني لو تكلمنا عن الفولتي، لو تكلمنا عن الواي فاي كولينج، موجودة عندنا من STC وبعض المشغلين الآخرين. وأيضا في إمكانيات ال 5G اللي حقدر أختبرها هنا مثلا على نفس النوت 20، بس ما حقدر أختبرها على ال 11 برو ماكس كون لسه ما جاء 5G، وحقدر اجربها واجي لكم السرعه. المهم اروح الحين واقارن فعليا الاتصال والتخزين. الالترا يجيب مساحه تخزينيه 512 او 265 جيجا بايت، ويدعم ذاكره خارجيه او شريحه اضافيه الى 1 تيرا. الايفون يجيب مساحات تخزينيه 64 256 و512 جيجا بايت، ما يدعم ذاكرة خارجية، وتوجد نسخ تدعم الشريحتين ولكن مش موجودة لسوقنا. المفروض أن الجهازين كلهم يدعموا الشريحة المدمجة، ولكن الآيفون جاء الدعم الرسمي لهذا الأمر، ولكن إلى الحين ننتظر الكلام على نفس ال S20 ألترا. الجهازين يدعموا خصائص ال NFC والدفع من خلال الهاتف، وأيضا يدعموا كلهم STC Pay، فلو بغيتوا تطبيقات غير التطبيقات الأساسية حقت الدفع. أيضا النوت يدعم الجيل الخامس من ناحية التشغيل، وهذه إمكانية قوية. أما البرو ماكس فللحين ما يدعمها، كفة ترجح عند النوت 20 ألترا لوجود الجيل الخامس وأيضا لوجود الذاكرة الخارجية كأهم نقطتين بالنسبة لي في هذه المقارنة. إذا التلفزيون اللي عندكم في البيت سامسونج وذكي وفي سمارت فيو، يمكن الأقرب لكم جوال النوت. وعلى فكرة في حركات كثيرة استخدمها، زي مثلا إني أشبك نفس الجوال على نفس التلفزيون واستخدم سماعات السلك واسمع صوت التلفزيون على الجوال. فوش رايكم اسوي فيديو اختصارات وحركات لنفس النوت ومنظومة سامسونج ولا لا؟ وخليني برضو ارجع للمقارنة هذه ما بين الجهازين، ووصلنا للامكانيات الاضافية. كل الجهازين يقاوموا الماء والغبار بمعيار ال IP86. الايفون بيعطيكم توافق رهيب جدا مع بقية أجهزة آبل وتطبيقاتها، لكن لو ما كنت مستخدم لها فما راح تفرق معك في الشيء الكبير. أيضا سامسونج جالسة تتقدم في موضوع الأجهزة المتناغمة مثل توافق الجوال مع الساعة واللوحي، واللي كان شيء مبهر في تقديمهم في المؤتمر، بالذات مع النوت 20 ألترا. النوت تقدر توصله بشاشة بشكل لاسلكي ويصير أقرب للكمبيوتر في الاستخدام، وهذه خاصية اسمها الدكس في النوت. الآيفون للأسف ما يقدم نفس الميزة. كل الجوالين مع الشاشات الذكية لهم فوائد، فمثلا لو عندك أبل تي في حتقدر تبث شاشة الآيفون على نفس شاشتك الذكية اللي مشبوك عليها أبل تي في، ولكن وجود شاشات ذكية من سامسونج وغيرها من الشركات تشبك على طول معاكم بخاصية السمارت فيو أكثر بكثير. وسمارت فيو يمديكم تخلوا سكرين ميرورينج، يعني نفس شاشة الجوال تصير موجودة على التلفزيون. النوت أيضا يقدم القلم اللي له اختصارات خاصة في واجهة الون يو آي 2.5، وأيضا له استعمالات في القص واللصق وإنشاء الجفس وتسجيل الملاحظات والحركات الأخيرة في أخذ لقطة للشاشة والإيماءات اللي طوروها. برضو حساسية القلم تطورت، ولكن ما هو بنقطة المقارنة الحين ما بين الجوالين. طيب الكفة ترجع عند مين؟ شخص يستخدم النوت من فترة طويلة بيستفيد أكيد من المزايا والقدرات اللي ذكرتها الإضافية.
نفس الشيء لمستخدم أجهزة آبل، فهي تعتمد عليكم على تفضيلكم. لكن لو بنمسك كل جهاز ونشوف كم قدرة إضافية بيجيب، أكيد السامسونج بكفته بترجح، لأنه في تناغم أكثر مع الأجهزة الذكية، في تناغم أكثر مع الأشياء اللي حولنا. ولكن مع كل الاحترام والتقدير لنفس الآيفون، وإنه يقدر يعطيكم منظومة خرافية بين اللابتوب والآيباد ونفس الآيفون والساعة، بالتأكيد منظومة المغلقة حقت آبل. قبل ما أروح لنقطة السعر وخدمات ما بعد البيع، على حسب المنطقة وين ما كنتم في العالم هتلاقوا إنه أحيانا الأسعار تفرق، وأيضا باقات الضمان تفرق. فأنا باخذها بمنظور أساسي عندنا هنا في المملكة، وألمح للأشياء الأخرى المتوفرة. فخلونا نقارن ما بين السعر والخدمات ما بعد البيع. الألترا يجي بسعر 5300 ريال لنسخة 256 جيجا بايت والجيل الخامس. سامسونج تقدم عروض ضمان وصيانة واكسسوارات، وأيضا الطلب المسبق يجيب لكم السماعات ويجيب لكم الضمان حق الشاشة الممتد. الايفون برو ماكس نسخة 64 جيجا بايت تيجي بسعر 4600 ريال، بس ما يجي معها الضمان الإضافي ويبغى لكم تشتروه. وأيضا أبل تقدم عروض صيانة وخدمات فنية واكسسوارات كثيرة في منطقتنا، وما ننسى أنه الاكسسوارات أكيد دائما بحر مع نفس آيفون. الكفة ترجع عند مين؟ انتم يبديكم تحددوا، ولكن بلغة الأرقام أكيد حقدر أقول أن الآيفون برو ماكس هو الأرخص. ولكن إذا أنتم مستخدمين لنظام الأندرويد فحيكون لكم أقرب تختاروا جهاز أندرويد اللي هو هنا النوت 20 ألترا. يظل الأجهزة اللي مذكورة في هذا الفيديو استثمار ضخم جدا، ما هو باستثمار بسيط، فلازم تحطوا بخاطركم جميع النقاط والزوايا والأشياء اللي أنتم بتستفيدوها منه عشان تتأكدوا أن استثماركم بيعيش معاكم سنة وسنتين وثلاثة بإذن واحد أحد. أكثركم اللي قاعدين يشاهدوا الفيديو كانوا متأكدين أنه النوت حيفوز، بس كان في نقاط أخرى كان ودهم يشوفوها ويتأكدوا منها. ولازم أوضح أنه الكفاءة والنضوج اللي موجود في كامل خدمات الآيفون بالذات ال11 برو ماكس جدا ممتازة. أنا ما قاعد أحبط بواحد فيهم وأميز الثاني، هذه مقارنة أساسها الأرقام زي ما دائما أقول. وأكيد كفة النوت 20 ألترا رجحت، ومتشوق أني أعيد هذه المقارنة بعد شهرين بإذن واحد أحد عشان أقارن ما بين ال11 أو لا ال12 برو ماكس من نفس شركة آبل مع النوت 20 ألترا، لأنه ساعتها حيكون ما بينهم إلا شهرين، مو زي الحين حوالي 8-9 أشهر ما بين إصدار هذا الجوالين. والشيء الثاني اللي لازم أوضحه، الاستثمار كل ما له قاعد يكبر أكثر وأكثر مع هذه الفئة من الجوالات، فراعوا أنفسكم بأنكم لا اشتريتوا أحد هالأجهزة خلوها تستمر معاكم لفترة طويلة. ونهاية الفيديو، كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وإن استثمرتوا في واحد منهم ترى في إكسسوارات، والنوت 20 ألترا جاب إكسسوارات جدا كثيرة بتلاقوها في الفيديو اللي قاعد أقترحه هنا. أشوفكم على خير.